قالت لي باه ديري ال buzz اكدي وقولي بلي انا خت نوال ونرسل لك سبع. صدقوني ورانا في العواشير، شا نقول لها انا؟ قلت لها روحي نقول لك العز بالوجوه. سمعتيني حبيبتي؟ انا ماشي اخر المطاف نخرج مراة قدي قد حالي، بشأني، بقدري، بعايلتي، بفاميلتي، بوليداتي. كلمة كدابة، تعرفوا كدابة شيالة ولا تطيح قدرة باش تخرجي انت كدابة. المرأة باه يقولوا لها انت كدابة ويقابلوها ناس ويعرفوها ويجيبوا عليك الريط باللي انت كدابة، ما كاينش مرأة اختي. مرام شكرا، ميس أميرة الله يعزك، شكرا لكم. إذا كان الناس جابت عليك الريط تاع بصح وبصحيح باللي انت كدابة وقابلاتك العين في العين، الحمد لله يا ربي. انا قلت لكم بلي راني في 30، انا سني يكبر وعقليتي قعدت في 30، عجبتني 30 وراني قاعدة فيها. خلي السن اللي طلع اللي با يطلع يطلع، انا نقعد.